العديد من المجالات الاقتصادية في ليبيا تتطلب تخصيص تمويل لازم لها في أسرع وقت ممكن، أمر ملح يتطلب من صناع القرار العمل على أن تكون احتياجات الشعب الليبي في صلب النقاش السياسي. قطاع الكهرباء الذي يكدر معيشة المواطن وتوقعات بتدهوره بدءا من أوائل صيف 2021 في حال استمر الحال على ما هو عليه، ضعف التمويل المخصص للتصدي لجائحة كورونا، استمرار عمل المؤسسة الوطنية للنفط، ودفع مرتبات موظفي القطاع العام. جميع ذلك جاء في بيان مجموعة العمل الاقتصادية المنبثقة عن مجموعة المتابعة الدولية المعنية بليبيا، حيث أعرب رؤساء الدول عن قلقهم بشأن الأوضاع الاقتصادية الصعبة. رؤساء دول مجموعة العمل الاقتصادية أشاروا إلى ضرورة تخصيص تمويل لإجراء إصلاحات عاجلة للعديد من القطاعات، مؤكدين أن الوضع الحالي يستدعي المسؤولية القيادية من جميع الأطراف، والعمل على التئام مجلس النواب في 8 مارس الجاري ومنح الثقة للحكومة، والذي من شأنه معالجة العديد من القضايا التي تتطلب حلا سريعا. وفي هذا الخصوص دعا البيان الصادر عن مجموعة العمل الاقتصادية جميع صناع القرار الليبيين إلى التعاون معا بحسن نية، وذلك لضمان اتخاذ قرارات الإنفاق اللازمة بشكل عاجل وفعال في هذه اللحظة الحرجة.